السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدون والمستمعون الأعزاء. أهلا بكم في هذا البودكاست المعلوماتي. معكم مضيفكم أحمد، ويسعدنا أن يستضيف استوديو اليوم ضيفا خاصا فضيلة المفتي صابر محمود. فضيلة المفتي، أهلا ومرحبا بك في برنامجنا. موضوعنا اليوم يتناول ظاهرة شائعة جدا في مجتمعنا، وهي نظام الجمعية أو ما يعرف ببيسي، ومدى مشروعيتها في الشريعة الإسلامية. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي أحمد، شكرا جزيلا لك. نعم بالفعل، هذا موضوع حيوي يثير الكثير من التساؤلات في أذهان عامة الناس. فضيلة المفتي، السؤال الأول والأساسي: كيف تنظر الشريعة الإسلامية إلى نظام الجمعية؟ هل هي حلال أم أن هناك محاذير شرعية تمنعها؟ أخي أحمد، نظام الجمعية في صورته المتعارف عليها هو في الحقيقة معاملة قائمة على القرض الحسن بهدف التعاون المتبادل، ومن الناحية الشرعية هذه المعاملة جائزة تماما بضوابط معينة. فإذا كان جميع الأعضاء يدفعون أقساطا متساوية ويستلمون المبلغ كاملا دون نقص، فلا مانع شرعي في ذلك. لقد ذكرتم الضوابط، ما هي الشروط الأساسية التي يجب مراعاتها لضمان بقائها في دائرة الجواز؟ هناك عدة شروط مهمة. أولاً، يجب أن يدفع جميع المشاركين أقساطاً متساوية ويستلموا المبلغ كاملاً دون نقص. ثانياً، يجب التزام جميع المشاركين بالبقاء في الجمعية حتى النهاية، فلا يجوز لمن استلم نصيبه أولاً أن يتوقف عن دفع الأقساط المتبقية. ثالثاً والأهم، هو أن الشريعة تعطي المقرض الحق في استرداد قرضه في أي وقت، لذا يجب أن يتمتع العضو بالحق في استرداد المبالغ التي دفعها إذا أراد الانسحاب دون إجبار أو غرامة. فضيلة المفتي، في بعض الأماكن يتم بيع الجمعية عن طريق المزايدة، أو قد يقوم شخص بترتيبه الخامس عشر بدفع مبلغ مالي لشخص في الترتيب العاشر ليأخذ دوره. ما حكم ذلك؟ هذه الصور غير جائزة شرعاً على الإطلاق. بيع الجمعية بالمزاد أو بيع وشراء الأدوار لا يجوز، لأن ذلك يدخل في باب الربا أو القمار. كما أن منظم الجمعية المدير لا يجوز له أخذ مبلغ أكثر مما دفعه، ولا يجوز أن يأخذ من يستلم في البداية مبلغا أقل ومن يأخذ في النهاية مبلغا أكثر، فكل ذلك من الربا المحرم. هل يجوز لمنظم الجمعية أن يأخذ الدور الأول أول مبلغ يتم صرفه؟ نعم، إذا تم الاتفاق بين جميع المشاركين منذ البداية برضاهم على أن المنظم هو من سيأخذ الدور الأول، فلا حرج شرعا في ذلك، وهو أمر جائز. فضيلة المفتي، الموت حق ولا أحد يعلم أجله. إذا استلم أحد الأعضاء مبلغه ثم توفي قبل إكمال بقية الأقساط، ماذا تقول الشريعة في هذه الحالة؟ هذا سؤال مهم جدا. إذا توفي العضو بعد استلامه الجمعية، فإن الأقساط المتبقية تعتبر دينا في ذمته، لذا وقبل توزيع تركة المتوفى على الورثة يجب سداد هذه الأقساط المتبقية من تركته أولا. أخيرا، سؤال يتعلق بالزكاة: كيف يحسب الشخص زكاته على الأموال التي يدفعها في الجمعية أو التي يتوقع استلامها؟ القاعدة بسيطة جدا، تجب الزكاة فقط على المبالغ التي دفعتها بالفعل في الجمعية حتى حلول زكاتك السنوية التالية، لأن هذا المال يعتبر دينا لك عند الآخرين، وزكاة الدين تجب على المقرض. أما المبلغ الإجمالي الذي ستستلمه في المستقبل فلا تجب عليه الزكاة حاليا، لأنه يعتبر دينا عليك ستسدده لاحقا، والمعلوم أن الدين يخصم من نصاب الزكاة. جزاكم الله خيرا فضيلة المفتي صابر محمود، لقد قدمتم لنا توضيحا شرعيا سهلا ومؤصلا حول نظام الجمعية. أيها المشاهدون، نأمل أن تكونوا قد حصلتم على إجابات وافية لتساؤلاتكم. نلقاكم في حوارات أخرى مفيدة، وحتى ذلك الحين نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.